هذا راك في المقر نتاعك تاع le nom بن علي كاع. هذا هو المقر. واش تقول له منور؟ هي قول له منور شو تقول له؟ منور كي راك داير؟ والله غاتينا oublié ولا شيتنا خصوني ناخذ راه في التليفون تفكرنا. قول له التليفون ماشي غالي، قول له التليفون ماشي غالي، عطينا حنا ال numéro هنا نلغاو لك اسيدي. voilà غير عطينا غير دراهم، لا خصك دراهم نصيفطوا لك حتى l'euro، ما كانش فما صوني وترفد، ما كانش مشكل. بالك تقولوا لا كاين الحباب فما نصوني لهم يصيفطوا. قول له غير ما تخافش، غير تليفوني ما تخاف ما والو، كاع الدنيا هانيه. قول لها تحية الجزائر ومصر، مصر l'Égypte. نقول شو تزيد تقول؟